أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسمه سبح اسمه سبح اسمه ربك الأعلى ربك الأعلى ربك الأعلى. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق الذي خلق الذي خلق فسوى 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 الذي خلق فسوى والذي قدر والذي قدر والذي قدر فهدى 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 والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى إنه يعلم الجهر وما يخفى إلا ما شاء الله. إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت
نفعت الذكرى ذكرى ذكرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسمه ربه فصلى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف إن هذا لفي الصحف الأولى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم
صحف إبراهيم وموسى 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 صحف إبراهيم وموسى. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم.